السلام عليكم خوت، كتعاودوا مزيانين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو، يعني هذا الفيديو تاع نعملو لكم بزاف، لان كاين اللي يقول لك كتكذب علينا وكاين اللي يقول لك كتهضر ديال بصح، وكتسمى فهموها كما بغيتو، فهمتوا؟ اما هذه هي الصراحة والحقيقه، وهذا الشيء اللي غيكون غتشوفوا كلشي بعينكم. انا جلست اخوتي وفكرت مع راسي مزيان بلي نرجع للمغرب. الدراري، بقى لي ما ندير في هذه الارض السعيده؟ جلست مع راسي وفكرت مزيان، قال لي راسي عندك ما دير هنايا مورا، فهمتي؟ شفت راسي ما نبقى ندير هنايا ونضيع، فهمتوا كيفاش؟ الا بقيت هنايا 100% اما نمشي الحبس اما نتبلا بشي حاجة خايبه، فهمتوا الدراري؟ احسن نرجع بحالي للمغرب حدا والديا وتكمش في حالي، واللي بغى يربح العام طويل عشيري. كذب عليكم الخوت، راه حدا والديا نجلس حداهم انايا، ما باغي والو من الدنيا، والله ما باغي شي حاجه. اللي بغى يربح العام طويل اخ، انايا متكرفيس بزاف، طيح نوض طيح نوض، لا جا بحالي فيا فقر الدم، ما كنطيح ونوض. والعكوسات، وشحال العكوسات الخوت، اي حاجة كتعكس ليا الله يحفظ. تما انا فين كنسخط، نكذبش عليكم، كنبغي ندير اي حاجة كتعكس لي، تما كنتعصب هاد الاعصاب دير بصح. والله يدير شي ساوي ديال الخرا بزاف، حيت هادشي اخوتي راه مابقاش كيبشر بالخير الصراحة، نكذبش عليكم. ارجع المغرب حدا والديا، واكل شارب مصبر حوايجي مدوش مرتاح، ما كنفكر في دنيا ما راه صاحبي. هنايا راه العفو لا اخاي، راسك يبدا يحرقك، خصك دير هادي خصك دير هادي، طيح نوض الشر. هنايا بنادم اصاحبي راه العفو لا اصاحبي، هنايا بنادم كثار من المغرب، واش كنقول هنايا المغرب فيها بنادم ماشي مزيان. واش اوروبا عاد عرفت الحقيقة المرة الخوت الصراحه، من غير عثمان خالد سفيان، عثمان حانة وسفيان، الصراحة قليل يوقف معاك في هاد الارض الصراحه. هادو اللي واقف يوقفوا معايا بزاف، حسين تا هو، ايوب بني ملال، هادو الصراحة تا اللي كيوقفوا معايا هنايا. اما الصراحة تا باقي قليل يحس بك في هاد الارض، والله تا قليله الدراري، ماشي كما هادي الصراحة الحقيقة المرة هادي اخوتي، هادي الحقيقة المرة. انا المهم قطعت انايا اخوتكم، ماشي كنقول لكم نرجع للمغرب يعني هضره، انا قطعت ان شاء الله اليوم الاثنين نهار الاربعاء عندي الطيارة مع 10 الصباح ان شاء الله، ما عندي نيشان لتطوان الخوت، نمشي بحالي تطوان، لابس كاميش ديال تطوان، كنتفرج في الامبيكا، نجلس مع الدراري الحاومه، واللي بغى يوقع يوقع، واللي بغى يربح العام طويل الله يسهل للجميع، اللي بغى الوراق الله يسهل عليه بيهم، اللي بغى الوراق الله يطليهم بيهم اخاي. انا ما باغي لا بقى خصني لا وراق لا فلوس، خصني راحة البال اخاي، راحة البال وما جابرهاش انا مع هاد الناس هادو. صافي انايا اخر قرار ارجع بحالي الخوت، وبلا ما يبقى يقول لي بنادم لا مراد عندك لا عندك ترجع للمغرب، non non، هذه اخر قرار، ارجع بحالي للمغرب ارجع للمغرب صافي، ما كاينش شي قرار اخر. وهذا كان وقعت الوالدين ديالي الله يحفظ شي حاجة انا حداهم، انا توقع على الوالدين ديالك شي حاجة بعيد عليهم مشاكل الصعب راه بزاف. انا تقاداوني انا عييت سيت راه طالع معاهم التعادل، ما خصني والو ما الدنيا انايا، انا والله ما بقيت باغي شي حاجة هنا. وهذاك السيد اللي هضرت عليه البارح في الفيديو عاوتاني جا كيقلب عليا، جا كيقلب عليا وصورته سوا حشيتو في الفيديو الخوت، كان باغي يضربني وجاو الدراري معاه بغاو يتحاماو عليا، قالوا واش كتقول علينا عروبيه. المهم انا ديك اللي قلت ديك قلت عروبيه، يعني ما جبتش انايا قلت عروبيه، قلت عروبيه. وتحياتي كاع الناس العروبية، حنا راه اصلا المغرب كامل عروبيه، راه كامل حاكمنا اخنوش، كامل زايدنا في البوطه 50 درهم، فهمتوا؟ ماشي زعما كنقول لكم لا انا تطواني لا كنعيب لا هذوك، نو كاملين حنايا فحال المغرب، فهمتوا؟ تحياتي كاع الناس العروبية والناس الشمال الريف كازا الشلوح، تحياتي للعالم كامل المغرب كامل. وما الدراري هذا اخر قرار ان شاء الله، هضرت مع الوالدين ديالي صافي، قلت لهم شنو كاين، وريتهم بي قطعت، يعني ما بقاش شي حل اخر. حتى هما تخلعوا قالوا لي كيفاش انت تجيب الاوراق، تخلعوا كسحالهم درت الاوراق، اقسم غالب الله عييت صابر انا 3 سنين طيح نوض الخرب ما تنعش مرتاح، بس انا عييت اخاي، انا صافي يعني. واي حاجة كنحط فيها يدي كتعكس لي، ما عرفتش بها اش اصاحبي، واش تمشي باللوطه. حتى حنا العائلة ديالنا سبحان الله كتخرج فينا دغيا العين، والله العين بزاف اصاحبي، ما عرفتش انا شي تابعيني انا بزاف ديال الناس، والله الا انا كيحسدوني بزاف ديال الناس وما عندي والو، فهمتوا؟ ما عندي والو في راس مالي، بنادم تابعني، تبعوا كريستيانو، تبعوا الناس اللي عندهم الملايين، انا واخا تتبعني انا ما تبغى تتبع فيا انايا، انا متبوع من عند الله، انايا ما عندي والو انايا. بنادم ما يخطيني انا يبقى تابعني، لا هذا لا هذا داير والو، ما داير والو انايا، وحازق ورجع بحال المغرب طالع معكم التعادل انايا، ما خصني والو انايا، حيت عارف راسي بقيت هنايا نمشي للحبس ولا نوصل مع شي واحد شي حاجة هنايا صاحبي، حيت الناس هادو راهم بزاف، كاين بزاف ديال ما يقول ترجع للمغرب التمساح غتضيع، non ما نضيعش انايا في المغرب. انا اول حاجة مشهور في المغرب اول حاجة، وثاني حاجة راه كان بزاف ديال المشهورين تما، بقى ندير افلام قصيرة، فلوغات، بقى نغني، مقالب، تحديات، راه عارف راسي انايا في المغرب لازم نتشهر تما. واحسن حاجة نبقى ندخل انايا الشهر ديالي سمين 8000 درهم انايا، نبقى ندخل بحالي بحال البوليسي في المغرب، ونرخى في المغرب نعيش بحال الملك، مالي انايا على التماره كاملة. صافي انا تما مدخل 8000 درهم ديالي، وبلال عقاد رجع هو تما، رجع هو لطنجه وعايش مدخم، عايش حسن من هنايا. هو بلادنا في اسبانيا وكاين في الخراب. شحال قلنا في اسبانيا بلاد عايش في الجنة ولا اسبانيا؟ كانت اسبانيا شحال هادي واعره، ما بقاتش اسبانيا كما كانت. اسبانيا غادا راجعه ما تشاطرات. والخلاص كيخلصوا شويه، والكرا اكثر من الكرا اكثر من الخلاص. بحال كيخلصوا 1000 اورو مليون، والكرا عامل هنايا 8000 درهم، 2000 درهم. شحال تملك؟ واش تشري لك حوايج؟ واش تاكل بها؟ تو الدراري حتى الكرا ما بقاش. عييت كنقلب على الكرا، خصني الكرا الفلوس. كنقول لهم اصاحبي خصني نكري بالفلوس، كيقول لك لا ما كاينش. وانا اصلا ديك الفلوس كاملين اللي كانوا عندي مشاو لي انايا بسبب هادو. جا الكلب اللي قال لي جينا، بقيت حازق انايا، بقيت دابا مضاربة مع كرشي هنايا. الحمد لله كاين واحد الدري pauvre ظريف، واحد جبرت واحد الرويجه اللي هنايا، واحد الدري من جديده، تحياتي الناس جديده، ولكن وقف معايا pauvre قسما بالرب. اما اليود هاربين اصاحبي ميوري ديما احسن pueblo، جاي pueblo ديال اليود. انايا شنو داير في حياتي انا؟ شنو ندير انا؟ انا صافي راجع في حالي. شو عيني من الاعصاب اصاحبي، راسي بغا يطرطق بالاعصاب. انايا جيت كمش حدا والدي، اش باغي انايا بهاد التماره والتكرفيس؟ انايا عييت انايا صافي، راسي بغا يطرطق بقوة مشاكل والاعصاب قسما بالرب العلي العظيم. اجي حتى الغابة نشم الهوا نتنفس شويه، وتقنط قنط اصاحبي. راه خليك لا تقنط من رحمه الله، ولكن انا قنطت من هاد الحياة اخاي. صافي بديت كنفكر نطلع نسيب راسي، ولا هو واحد الواد هنايا نتسيب فيه. كنهضر معكم بصح ما كنضحكش انا، كنضحك باينة كنضحك، ولكن دابا ناس كنهضر نيشان، يعني نيشان. المرضى صاحبي قسما بالرب حتى المرضى صاحبي، يا مشاكل صاحبي كاع مع المغاربة ديالنا. والله الا نصارى عمري ما جبرت شي مشكل مع شي نصراني، جبر مشكلة مع ديالنا. سبحان الله اخي، العفو. لا صاحبي انا باغي نبدلو الجنسيه، ولكن ما عندكش كيفاش تبدل الجنسيه. نرجعو فحال المغرب. انا صافي انا قطعت الطيارة اصلا وبلا ما نحمق راسي. عييت انايا، باغي انا نرتاح، باغي الراحة لراسي. انايا بغيت والو ما الدنيا انايا، والله ما بقيت باغي شي حاجه. نتشارج مع راسي هاد سيطوان، نتشارج في الامبيكا مع راسي، نحيا نضرب الدنيا بركله. انايا بغير ربع العام طويل، انا زعما عندي شنو نديو معنا من هاد الحياه؟ نديروها مزيانه نديوها، انا ما نديو معنا والو، والله ما نديو معنا شي حاجة من هاد الحياة والو. ما يدي مع zéro zéro ديو معنا من هاد الحياه. بزاف بنادم كيجري مور الحياة كيسحاب راه الدنيا قد هكا. شوفوا الاخرة ما كتقاداش لما لا نهايه، غتبقى تحرق تما حتى راسك يرجع بحال ديال الحولي. ديك الناس اللي ما كيعقلوش هنايا لا باطيات. تحياتي بعدا لعثمان حانة خا ديال سفيان، وقف معايا الصراحة ديال بصح، هو اللي قطع لي باش مشيت لالميريا. حتى بدا كيعيط لي هذا، قال لي كاين الوراق وكاين، وانا نجي هنايا وتزرفت اخوتي. pauvre بقى حتى قطع لي عاد مشى لمصر، ها هو دابا في الهند، الله يسهل عليه، مشى يعمل لكم فيديو سما. ولكن بقى pauvre بقى شي شهر كنشوف فوقاش هو باغي يمشي، قال لي سنقطع عليك عاد نمشي، حيت عارف الا بقيت في يوريد غنضيع عليها. اشوف اصاحبي بنادم ما كيجيك ما والو، اش كيدير معاك؟ وبنادم اصاحبي تجبرو كيجي يقول ما يقال عليك في هاد الارض. هاد الارض اليهود، حق الله حنا في الارض ديال اليهود ما كذبوش. ولكن اليهود ماشي نصارى، اليهود هما حنا المغاربة، اكبر اليهود في العالم هما حنا. اصاحبي كنفكر انا كنمشي عليكم انا الواد، جيت هنايا الواد غنتسيب واقيلا في هاد الواد ونرتاح مع راسي انايا، نموت انايا واقيلا كيبان لي انايا. صافي انا عييت اخوتي، عييت عييت عييت، وصل لي حتى لهنا انايا. واخا كنشوفوني في انستغرام كنضحك، ولكن انايا صافي طلعت الدنيا في راسي، مبقيت باغي والو من هاد الحياة. انايا باغي غير نرتاح، والراحة ما جابريناهاش اصاحبي، الراحة باغي نهار نرتاحوا والراحة والله ما كاينه. فين متسطع بغينا طالبين ما الراحة، لا فلوس لا اراضي ما الراحة وما جبرناهاش في هاد الارض. باقي لك نمشي نتسيب اخوتي والله يسمح لنا. دابا كتخاف تمشي جهنم، دابا انا نصحها تمشي جهنم، انا هادشي باش كنخاف مشكلة. المهم انا عييت صافي، انا خصكم نهار الاثنين ان شاء الله عندي الطيارة للمغرب وصافي نمشي بحالي للمغرب، نجلس انا حدا والدي اخوتي. انا عييت ما تكرفيس، انا حياتي خرب، انا يا مالي واش انا junkie، انا ولد الناس باينة فيا، والجانكيه باينة فيهم في وجوههم. انا ماشي junkie اخا، انا يا ولد الناس طالب معاشو اخاي. مشي انا حدا والديا، اللي بغى يربح عام طويل اخاي. السلام عليكم، تلاقاو في تطوان ان شاء الله نهار الاربعاء، بالسلامة.